توجهت للرحمن مولاي ضارعا مقرا له بالذنب أدعوه خاشعا منيبا وأرجو منه صفحا ورحمة وفي جوده أصبحت بالفضل طامعا فيا خير من يهدي إلى البر والتقى ومن لم يزل بالخير للخلق نافعا ويا غافر الزلات يا واسع العطاء إلى باب عفو منك أقبلت خاضعا أنا عبدك العاصي الذي ضاق صدره ضعيفا ذليلا في المتاهات ضائعا وحملي من الأوزار قد صار مثقلا مهان وللعصيان أمضي مسارعا وقد حدت عن نهج الهدايات غافلا ولزمت أفعال المشينات خانعا ولم أستقم في سالف الدهر لحظة وما كنت للمعروف والخير صانعا تغافلت عما جاء في الذكر عامدا وللجهل والأهواء قد صرت تابعا تركت الهوى يعمي فؤادي عن الهدى وصيرت قلبي للملذات جامعا حجاب من الأسواء يغشى بصيرتي فأضحى بقلبي عن هدى الله مانعا فشتان ما بيني وبين الذي اهتدى ومن كان في الأسحار لله راكعا ومن كان للرحمن في الجهر والخفا مقيما لحكم الشرع صدقا وطائعا ومن كان نحو الخير قد رام يبتغي من الله إحسانا وبالعفو طامعا لقد غرني التسويف والجهل والهوى أسيرا لها تملي علي الفضائع تجرعت منها الهم والحزن والأسى وفي سجنها المشؤوم قد بت قابعا وحظي من الإيمان والذكر عاثر ولست لأمر الله بالحق صادعا وما كنت عبدا أتقي الله رهبة ولا خاشعا أذري الدموع الهوامعا أرى النفس تمضي كل يوم لحتفها وما بت للإيمان في النفس زارعا وأيام عمري بعد حين ستنقضي وهذا الفنا بالخلق قد صار واقعا بيوم سيغدو داخل القبر منزلي طريحا ولن ألقى من الأهل شافعا وحيدا به والناس عني تفرقوا فيا خيبتي إن كنت للنفس خادعا سأسأل عن قولي وفعلي ونيتي فإما يضيق اللحد أو يغدو واسعا فإن ضاق فالخسران لا شيء بعده سأجزى به عن سوء فعل الفجائع وإن نلت من رب السماوات رحمة ففي روضة الجنات أختال راتعا هنيئا لعبد قد أتى الله تائبا ويحمل قلبا مثل ما البدر ساطعا سليما من الآثام لله حامدا وللنفس عن فعل الخطيئات رادعا يقي نفسه ما يسخط الله ربه رضيا بما أعطاه دوما وقانعا فويلي إذا فارقت دنياي عاصيا
وما كنت قبل الموت لله طائعا، فيا ربي أدركني وسامح خطيئتي، وللدين صيرني نصيرا وتابعا. وإني ضعيف في ذنوبي مكبل، أناجيك أوابا وأدعوك ضارعا. دنوت بذلي معلنا صدق أوبتي، ألازم إخباتي بقربك خاضعا. فيسر بلطف منك أمري إلى الرضا، فلا زال منك اللطف والجود شائعا. وصلي على المختار ما سبح الورى، وما لاح نجم في دجى الليل لامعا.